السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تلاميذي الصغار، كيف حالكم؟ أتمنى أن تكونوا جميعكم بخير. أما بعد، موضوعنا لهذا اليوم هو تجنب الصوت العالي. لدينا في القرآن الكريم آية تحثنا على تجنب التحدث بصوت عالي، وهي بسم الله الرحمن الرحيم: واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير. صدق الله العلي العظيم. نأتي الآن إلى معاني الكلمات التي وردت في الآية الكريمة، وهي: اغضض صوتك أي اخفض صوتك، أنكر الأصوات أي أقبح أو أبشع أو أفظع الأصوات. تلاميذي الأعزاء، درسنا لهذا اليوم هو عن كيفية تجنب الصوت المرتفع والتكلم بكل هدوء مع الآخرين، حتى نفهم ما يقال لنا وما نقول نحن للآخرين. ولأن التحدث بصوت مرتفع أولا مؤذي لنا ومزعج للآخرين ويجعل الناس ينفرون منا. تلاميذي الأعزاء، نأتي الآن إلى الشرح. يا أعزائي، هذه الآية الكريمة ذكرت في القرآن الكريم في سورة لقمان، لتقول لنا إنه من باب التأدب أولا أمام الله سبحانه وتعالى وأمام الناس المحيطين بي. يجب أن أتكلم بكل هدوء وأدب وأتلفظ بألفاظ جميلة لكي أكون محبوب ومقبول من قبل الناس وأفراد عائلتي أولا. وعندما أريد أن أثبت شيء لهم أو أعطي رأيي في شيء ما، يكون مقبول ومفهوم من قبل الآخرين. وكذلك إذا حدث خلاف ما معك ومع شخص ما، مثل صديق أو أخ أو أخت، وأنت تحكمت في أعصابك وتكلمت بكل هدوء وصوت واضح وابتعدت عن الصراخ، سوف تكون أنت صاحب الحق. كذلك إن الصراخ والعصبية لا فائدة منها، وتؤذي نفسك فقط بالعصبية والكلام بالصوت العالي، لا أحد غيرك، وتكون أنت الخسران الوحيد هنا وتضر بصحتك. لذا فإن الهدوء والتكلم بصوت واضح ومفهوم مطلوب وضروري لك أولا، ولكي لا تكون شخص مزعج ومنرفز للآخرين. والآن يا صغاري، لنرى هذا الفيديو معا. أنجزت 10 معاملات، وأنا بالأمس أخذت 3 من المعاملات التي يجب أن تنجزها أنت. يا أخي، لا تنسى أنني داومت مكانك الأسبوع الماضي عندما أخذت المغادرة لمدة 2 ساعات. نعم، ولكنني عدت وأخذت معاملاتك. اهدأ. هل سمعت يا أبا أحمد؟ إنه يريد أن يجعل العمل يتراكم علي. ولكنه عملك أنت. ألسنا نعمل بدائرة واحدة؟ يا أخي، كل واحد منا له اختصاص. وما أدراك بالاختصاص؟ أنا أقدم منك بالسن. ولكنني أخذت دورة في الإدارة. أخبرني عن دورة الإدارة هذه. قلت لكما اهدأ. بهذه الطريقة لن تحل المشكلة. لغاية الآن لم أفهم منكما شيئا. أيمكن أن تشرحا لي المشكلة بكل هدوء؟ أنا سأشرح لك. بل أنا سأشرح لك. لا أنت ولا هو. وكيف ستعرف المشكلة؟ وكيف ستحلها؟ المشكلة بسيطة جدا. وكيف عرفت بها؟ ومن أخبرك؟ أسلوبكما في الحديث. لقد تبين لي أنكما بحاجة لأن تعرفا كيف أصول الحديث، فأنتما لا تتحدثان بالأسلوب الصحيح. يا معتصم، يا منذر، هناك أسلوب في الحديث يجب أن تسمع مثلما تتكلم. صدقاني، لو أنكما سمعتما بعضكما لما احتجتما أن أحل هذه المشكلة بينكما. أريد أن أقترح عليكما اقتراحا. تفضل. اذهبا إلى مكتبكما الآن واجلسا بهدوء، وليبدأ بالحديث الأكبر سنا، حتى ولو كان أكبر بيوم واحد،
حاولا أن تتحدثا دون أن يقاطع أحد منكما الآخر. عندها ستجدان أن جزءا كبيرا من المشكلة قد حل، ثم بعدها عودا إلي. أرجو الله أن يهديكما لما فيه الخير. لا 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 لا. السلام عليكم. ماذا تريد؟ ألا تريد أن تلعب الكرة معنا؟ لا لا، اذهب العب وحدك، لا أريد. تعال يا أحمد. نعم يا أبي. أليس هذا صديقك؟ نعم، إنه صالح. وهل يجوز أن تتكلم معه بهذه الطريقة؟ وماذا في ذلك يا أبي؟ إنه صديقي. حتى ولو كان أخاك لا يجوز لك أن تخاطبه بهذا الأسلوب. وبما أخطأت يا أبي؟ أولا لم ترد عليه السلام، وهذا لا يجوز، فواجب علينا أن نلقي التحية وأن نرد بأحسن منها. نعم يا أبي، معك حق. ويجب أن يكون أسلوبنا في الحديث لبقا، وإلا فلن يتعامل أحد معنا. أنا آسف يا أبي، لم أنتبه لهذا الأمر. أرجو الله أن تكون قد فهمت واستفدت. والآن أخبر أمك أنني أريد فنجانا من القهوة. أمي، أحضر القهوة لأبي. ماذا قلنا يا أحمد؟ يبدو أنك لم تستوعب بعد. أيجوز أن تخاطب أمك بهذه الطريقة؟ لا عليك يا أبا أحمد، ما زال صغيرا. عليه أن يتعلم، أليس كذلك يا أحمد؟ نعم يا أبي. لا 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 لا. ادخل. السلام عليكم. وعليكم السلام. أهلا معتصم. أهلا منذر. ماذا جرى؟ تحدث يا منذر. لا يا أخي، تحدث أنت، فأنت أكبر مني. بارك الله فيك يا أخي. الحمد لله، يبدو أن المشكلة قد انتهت. بفضل الله تعالى انتهت. نصيحتك حلت المشكلة. بارك الله فيكما. يبدو أنكما راجعتما نفسيكما وأدركتما الأسلوب الصحيح في الحديث. لدينا الآن نشاط بسيط. هذا النشاط يحتوي على سؤال أطرحه عليكم، ومن ثم تقومون بإرسال الجواب لي عن طريق المرقاب الآلي. السؤال يقول: يا ولدي العزيز، إذا تعرضت لموقف في حوار ما وتحول الحوار إلى جدال وصراخ وارتفعت الأصوات، ماذا تفعل في هذه الحالة لكي تكون أنت صاحب الحق؟ وصلنا وإياكم أعزائي التلاميذ إلى ختام درسنا لهذا اليوم، وقبل الختام هناك مجموعة أسئلة أود أن أطرحها عليكم لأعرف ماذا تعلمتم وماذا فهمتم من الدرس. السؤال الأول يقول: ما هو معنى أنكر الأصوات؟ السؤال الثاني: ما الذي استفدت من مشاهدتك للفيلم الكرتوني؟ ولدينا الآن واجب بسيط، سوف أعرض عليكم صورة وأسأل عليها سؤال. السؤال يقول: ماذا يفعل الولد في هذه الصورة؟